في ناس كتير مفكره ان الصلع مرتبط بالمنطقه، واننا لما بننقل الشعر من المنطقه المانحه للمنطقه المستقبله الشعر هيرجع يقع تاني. فهل الكلام ده صحيح؟ لكن الحقيقه غير كده خالص. معاكم الدكتوره ناديه حمدي سلطان، اخصائيه الجلديه والتجميل وزراعه الشعر الطبيعي من مركزكم DHC. الصلع مرتبط بالبصيله وليس المكان. بس هل المنطقه المستقبله بتاثر على نتيجه الزراعه؟ الاجابه ايوه. في دراسه اتعملت سنه 2002 خدوا بصيلات من الاوكسيبيتال اريا اللي هي المنطقه المانحه وزرعوها في اماكن مختلفه من الجسم، وجدوا ان معدل النمو ونجاه البصيلات بيختلف حسب المنطقه المستقبله. ده بيحدده عوامل كتير منها التغذيه الدمويه وسمك الجلد ووجود تليف في الجلد او المنطقه دي عليها ضغط او لا. في النهايه المنطقه المستقبله دي الارض الخصبه اللي بنزرع فيها، ومن واقع تجاربنا وجدنا ان منطقه التاج والمنطقه في منتصف الجبهه في السيدات معدل النمو فيها بيكون ابطا من الاماكن الثانيه. وكمان الزراعه في اماكن الجروح والحروق، وده بيتطلب ان احنا نجهز المنطقه كويس قبل الزراعه وعلاج لفتره اطول بعد الزراعه. في DHC هير اكسبرتس هتلاقي معانا نتائج مميزه ونخبه من امهر الاطباء في زراعه الشعر.